يقول بعض الخبراء أن الرذاذ السعالي ينقل فيروس كورونا لمسافة 6 أمتار منذ حال تبخرها، وبالتالي تصبح إمكانية نقل العدوى الفيروس أكبر. انتبهوا يا شباب يا شابات إلى هذه النتيجة. فالعالم كله محاط بفيروس كورونا الفظيع، انتبهوا واحذروا. وأشار الخبر أن النتائج تظهر أن قطرات السعال الكبيرة والمتوسطة والصغيرة ممكن أن تنتشر بطرق مختلفة حسب الظروف الخارجية، ووفقا للباحثين يمكن للقطرات الأكبر التي تسقط على الأرض بسرعة بسبب الجاذبية أن تنتقل مترا واحدا حتى بدون رياح، بينما القطرات الأصغر التي تكون أخف وزنا تنتقل لمسافات أطول، بحيث يمكن أن تصيب الشخص في فيروس كورونا حتى بعد أن تتبخر في الهواء. يا لطيف.